السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم زينب زياد. ان شاء الله النهاردة هنعمل اسهل واجمل تورته اسفنجية. بجد سهلة جدا. مش بتتعمل على مراحل كتير زي ما بنشوف وصفات مثلا ان البيض بيتضرب الاول والسكر وبعدين مش عارف ايه وكده. لا، المقادير بتاعتنا كلها تتضرب مرة واحدة. سهلة جدا. هقول لكم الاول المقادير بتاعتها. كوب وتلات ارباع من الدقيق. الكوب اللي هو ده، اللي هو الكوب بتاع الميه العادي اللي هو او الشاي المج الازاز. هناخد منه كوب وتلات ارباع دقيق. تمام. معانا معلقه بيكنج باودر كبيره. معانا معلقه محسن كيك جل، اللي هو المحسن الجل عامل زي الفازلين شويه، وده بيتجاب من محلات مستلزمات الحلويات، موجود ومتوفر في كل الدنيا يعني. ومعانا كمان معلقه نشا كبيره. ومعانا كوبايه سكر، نفس الكوبايه دي تقريبا، نفس كوبايه الدقيق. كوبايه سكر تكون يا ريت مثلا يكون سكر ناعم، اللي هو مش بودره، لا اللي هو سكر ناعم، يعني زي سكر مثلا الاسره او اي سكر ناعم شويه، مش يبقى خشن. ومعانا 6 بيضات. ومعانا طبعا فانيليا، بما ان في بيض لازم يكون فيه فانيليا. ومعانا نص كوبايه ميه من نفس الكوبايه اللي احنا استخدمناها في الدقيق وفي السكر. اول حاجه هنعملها، اول حاجه بقى هنحطها خالص الدقيق، زي ما قلت لكم كوبايه وتلات ارباع. كوبايه وتلات ارباع. بعد كده هنحط معاه السكر، النشا، معلقه نشا، ومعلقه البيكنج باودر. وبعدين هنحط البيض، طبعا الفانيليا، قد معلقه صغيره كده، لان الفانيليا لما بنكترها بتمرر، فاحنا ايه نحط معلقه صغيره. خلاص. وبعدين معلقه المحسن الجل، شايفين عامل زي الفازلين بالظبط، الملمس بتاعه زي الفازلين بالظبط. هي معلقه بالظبط، معلقه طبعا كبيره يعني. خلاص. ونص كوبايه الميه، كله على بعضه، ما بتعمليش اي حاجه على مراحل يعني. تمام. وبعدين نبتدي ان احنا نضربها. الضرب تقريبا هيحتاج تلت ساعة، تلت ساعة متواصل تضربي، طبعا على سرعة عالية. ده شكل الخليط طبعا بعد تلت ساعة، 20 دقيقة بالظبط. اللي عايزة اقوله ان المقادير دي بتكفي صينية 26. طبعا حرفها برضو عالي. لو انت عندك حاجة حرفها عالي قوي قوي، مقاس 22 او 24 ممكن برضو تنفع، بس هي عموما المقادير دي بتكفي لحد صينية 26. في ناس بتخبز احيانا في حلة تكون عالية قوي، ممكن تخبز فيها عادي جدا، مفيش اي مشكلة. دلوقتي هبدأ ان انا اجهز الصينية بتاعتي. مبدئيا كل واحدة فينا ساعات بتقول انا ازاي اعرف مقاس الصينية اللي مش مكتوب عليها من ورا، مش قادره اعرف مقاسها. طبعا الموضوع بسيط جدا وسهل يعني. انت بتجيبي الصينيه وبتشوفي بالمسطره كام سنتي في القطر كده اللي في النص، في نص القطر كده، يعني في نص الدايره بتاعت الصينيه. هتلاقيها مثلا مقاس 24 26 حسب المقاس بتاعك. بتقصي بقى قطعه ورقه زبده
على شكل دايره كده اهوت، بتتحط جوه الصينيه. وبنجيب شريط طويل من ورق الزبده، بنعمل برضو اللي هي السور كده للصينيه، او حواف الصينيه تتعمل بورق الزبده، بحيث ان احنا نبقى احنا كده بطناها كويس جدا بورق الزبده، وننزل بعد كده الخليط بكل سهوله. طبعا بستخدم بقى سباتيولا كده عشان برضو هساوي الكريمه او الخليط ده فيها، بنزله في النص وهي بتساوي ورق الزبده مع نفسها بالشكل ده. ننزل كل اللي فيها، طبعا تعبنا وشقانا يعني، نوديه فين يعني، نرميه؟ بعمل زي الكريم شانتيه يعني، تقيل، خليط حلو جدا، والنتيجه بتاعتها هتعجبكم قوي. طبعا دي بعد كذا تجربه يعني للكيكه الاسفنجيه، اكتر طريقه حلوه جدا. خلاص انا حطيتها كده في الصينيه كل الكميه بتاعتي. هبتدي بقى ان انا اهزها كده بحيث تتساوى كلها في الصينيه. لو بالمعلقه كمان يكون افضل. بالشكل ده. وابتدي ان انا طبعا ادخلها الفرن. طبعا انا عايزه اقول ان احنا بنشغل الفرن قبل اي حاجه، دي اول حاجه بنعملها. اول ما نبتدي نشتغل لازم نشغل الفرن بيكون بقى على درجه حراره 200، بتسخنيه الاول وبعدين بتظبطيه على 180 وتدخليها طبعا هو سخن جدا، وتسيبيها مش اقل من 35 دقيقه، ما نفتحش خالص. ممكن ننور اللمبه بتاعه الفرن ونشوف اخبارها ايه. لو حسينا انها خدت لون جميل كده من فوق وكله تمام، بنفتح الفرن بنغرز خلة اسنان كده، بنشوفها اوكي استوت، خلاص بنطلعها ان شاء الله. لكن مش قبل 35 دقيقه ان انت تفتحي عليها ابدا ابدا يعني، ما تحاوليش. بدخلها الفرن ان شاء الله وبرجع لكم تاني. زي ما قلت لكم انا بعد 35 دقيقه بصيت عليها الاول في الفرن، شفتها لقيتها لسه برضو ما استوتش شويه، فقفلت الفرن بسرعه وكملت حوالي بالظبط 15 دقيقه بعدها. يعني كل المجموع خلصت بعد 50 دقيقه. طبعا ما بتطلعيهاش على طول من الفرن، لازم لما تخلص بتطفي الفرن خالص وتوربي الباب وتسيبيها جوه حوالي 10 دقايق ربع ساعه، تهدى من السخونه في جو جوه بتاع الفرن، علشان انت لو طلعتيها من جو الفرن هتهبط بسرعه. الكيكات الاسفنجيه كلها عموما بالشكل ده. فهنبتدي دلوقتي ان احنا نفتح عليها الصينيه، واوريلكم برضو الطول بتاعها ما شاء الله. اشيل الورق طبعا بسهوله جدا، بيتشال عادي جدا. انا بوريها لكم بالطول بتاعها قد ايه طولها. الاسود ده من محروق على الجناب بتاعه الورق نفسه، مش الكيكه يعني. ننضف كده حواليها. كده قلبتها على شبكة الميكرويف، قلت علشان تبرد تماما. بعد كده بحطها في حافظة بلاستيك او كيس حتى بلاستيك نايلون عادي بتاع الساندوتشات، بس يكون كبير شوية علشان خاطر تبقى مش ناشفة لما اجي اقطعها واقسمها علشان ازين التورتايه بتاعتي. هوريكم شكلها برضو من فوق ما شاء الله، شكلها يجنن جدا يعني، ومستوية وكل حاجة فيها حلوة ولونها جميل كمان. طبعا دي شكلها من فوق، اللي هي الطبقه دي كانت تحت في الصينيه، اما من تحت هنا
ده الجزء اللي هو كان من فوق. هقلبها برضو واوريها لكم كده. انا قلبتها تاني وخليت ده الجزء اللي هو اللي فوق بتاعها. طبعا هي طريه جدا جدا، مش قادره اقول لكم، هشه وطريه جدا. خلاص دي وصفتنا النهارده، يا رب تكون عجبتكم، واتمنى تعملوا لايك وشير للفيديو، تعملوا سبسكرايب لقناتي على اليوتيوب اسمها زينب زياد، صفحتي على الفيسبوك اسمها سويت اند ساور. واستنوني ان شاء الله فيديوهات اكتر كتير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.